سلام البنات، لاباس بخير، اموركم مزيان. الفيديو ديال اليوم فيديو توضيحي باش نشارك معكم واحد ال partie من الخدمة ديالنا. بالنسبة للمصادر ولا الدول اللي كنستوردوا منها البضاعة ديالنا، عندنا بزاف ديال الدول اللي كنتعاملوا معاهم تجاريا. كاينه تركيا، كاينه l'Espagne، فرنسا، طاليان، وكاينه كذلك الشينوا، وكاينه كذلك البلاد ديالنا العزيزه. بالنسبة للملابس الاطفال حبيباتي، كاين البضاعات اللي كان الموديلات اللي كنبارطاجيو معكم بحال هذا الموديل اللي كيجي رائع، كيجي 3 pièces. ها نتوما شوفوا ليا la qualité ديالو، شوفوا لي الجودة كيفاش دايرة البنات. هذا صنع محلي، الجودة ديالو بالنسبة للثمن ديالو بالنسبة ليا احسن بكثير من بزاف الموديلات اللي كنستوردو من تركيا. كاينه عاوتاني هذه البنات، هاد la robe اللي كتجي هكا والثمن ديالها 249 درهم. هذه made in Italy، هذه جبناها من طاليان. كاينه عاوتاني هذه كذلك من l'Italie، هذه البنات هي جبناها من طاليان، سلعه نقيقيه وزوينه. كاين عاوتاني هاد.